لي سورتي عندي ا بلس ولكن لوبيرون ديالها ماشي هو او هو ا 0.0 من بعد عندي ا موان من بعد عندي اش 1 وعندي اش 2 سالي طابل منيمونيك كان اونغوجيستري ونخرج اونغوجيستري ونبلي نبرك على فيرمي ونخرج رجع للسيماتيك ماناجر عاوتاني وفين غنمشي لبروغراماسيون بروغرام بلوك دو بروغراماسيون لقيت او بي ان ديالي كاين راه واش خدام به او بي ان الاو بي ان ديالي ما نديرش كرافسات الكرافسات او بي ان ما كيقبلش لي الكرافسات ندير لا كرياسيون كرافسات في او بي ان او بي ان كيعرف غير الكونت واللوك والليست وهو ما كنديرش فيه البروغرام نيشان كندير فيه لابيل سو بروغرام كنورغانيزيو فيه لا بروغراماسيون الوغ اشنو عندي الكرافسات قلنا سيتان لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو بازي سور دي كراف خاصنا ان بلوك اللي عندي الحق انني نصوب فيه الكرافسات اللي هو قلنا هو الاف اللي هو البلوك فونكسيون اللي هو الاف بي باش تكريي الاف بي كتحتاج اف بي ان هذا او بي ان باردون كنكليكي بوطون دروات كيطلع لي هذا الموني هذا غنكليكي على انسيري ان نوفيل اوبجي وكنعزل بلوك فونكسيونيل هذا البلوك فونكسيونيل الا بغيت ندير لا بروغراماسيون باللادر خاصني نديرو كونت الا بغيت ندير بروغراماسيون بالليست ندير ليست الا بغيت بروغراماسيون بالاف بي دي ندير لوك انا اش من بروغراماسيون عندي جراف سيت ندير جراف ونورك على اوكي تكريا لي الاف بي ديالي ها هو تكريا هو ديك الاف بي ان ديالي تكريا الو كليكي على اف بي ان ديالي ها هو اف بي ان ديالي غيعطيني لا ريبريزونطاسيون ديال لونغاج دو كرياسيون ديال الجراف ديجا ليطاب انيسيال ديجا بريزونطي جوج حوايج خاصني نتاكد منهم ولا جوج حوايج خاصني نديرهم هما افيشاج يكون بالكونت ونديفيروي لا بار دوتي دوين هاد لابار ياك دوين على ديك السيونس دوين هاد لابار دي طاش تاعي الو كيفاش غنسيزي هذاك البروغرام ديالي في اللوجيسيال اول حاجه البروغرام ديالي شنو فيه شحال من ايطاب ترانزيسيون هذه هي لاسيس كيفاش كنتعامل مع البروغراماسيون شحال من ايطاب ترانزيسيون كيتكون 4 لي زيتاب فاش سايبين S4 نكليكي على ايطاب ترانزيسيون هيا انسيري ايطاب ترانزيسيون فوالا انسيري ايطاب ترانزيسيون مزيان الو ايطاب ترانزيسيون هاهي ايطاب ترانزيسيون كليكي عليها ونبدا نرسم 1 تحت من ترانزيسيون 2 4 من بعد شنو هو خاص ندير انسيري سوت هذيك انسيري سوت ديال ليزون فيغ ليطاب انيسيال هاهي تحت من ايطاب ترانزيسيون كاينه واحد انسيري سوت كليكي عليها وفين ندير سوت ترانزيسيون اللي هي تي 4 هاهي تي 4 عطاني قال لي ستيب سوت فيغ ستيب اش من ستيب 1 ورك على 1 اونتري هاي تي 4 طلع الفوق دابا غنعمر الكراف سيت ديالي دابا هو باقي خاوي نعمرو بلي كونديسيون بلي زاكسيون لي كونديسيون كنا كنديرهم كريبريزونطون بدي كونتاكت اوفير الا كان لوجيك نورمال الا كان لوجيك انفيرس كونتاكت فيرمي لي كونديسيون ترانزيسيون الاولى شحال فيها من كونديسيون 3 كليكي على كونتاكت وبدا رسم 3 لي كونتاكت اون سيري ولا اون باراليل تما 3 اون سيري ها هما من بعد شحال من كونتاكت عندي هنا في تي 2 1 و تي 4 تي 3 طومبوريزي كليكي على بلوك طومبوريزاسيون ها هو بلوك طومبوريزاسيون هو هذا اكتيفاسيون la surveillance de temps d'activation كليكي عليه وكليكي هنا ها هو تكريا ليا بلوك دو طومبوريزاسيون حاجه وحده اللي نتاكد اللي خاصني نبدل هي من هاد 100 ملي سكوند نحيد هاد ام ونحيد سميتو نخلي السكوند شحال ندير 15 سكوند ولا 10 سكوند نديرها 5 سكوند